اذا شتي بلي الوزن ديالك زاد بزاف، ممكن بسبب الحمل، مسؤوليه، ضغوطات، والشهيه ديالك دائما مفتوحه، علما انك جربتي الحمية الغذائية وجربت الرياضه، ولكن النتائج كانت ثقيلة وتتطلب وقت كبير. على بالي الامنية تاعك تولي كما بكري وكل لبسه تجيك sur mesure. ما تتقلقيش، على خاطر راني جبتك الحل اللي هو Carni Slim، اللي انا شخصيا ننصح به كاقوى وافضل حارق للدهون. Carni Slim حيعمل على ثلاث مراحل. اولا، حيسرع حرق الدهون ويحولها الى طاقة لاحتوائه على اربع مكونات. L-carnitine معروفة عالميا كافضل حارق للدهون، وفي Carni Slim راح تلقاو الجودة العالية تاع L-carnitine plus le dosage تاعها اللي عالي، اللي يلحق حتى 3000 ملغ. الغواغانا اللي فيها تركيز عالي من الكافيين الطبيعي، myo-inositol و la choline، اللي كي ندمجوهم مع بعض راح يذوبوا الشحمه تاع الكرش، الفخذ والارداف، وزيد بزيادة راح يحبسوا تراكم الدهون. ثانيا، Carni Slim فيها Couffin le Fibersol 2، اللي هو عبارة عن الياف راح تخليك تشبعي تمتم، وهذا الشيء راح يعاونك في الريجيم ديالك. وثالثا، راح يعطيك un boost d'énergie لاحتوائه على سبعة فيتامينات من ال groupe B، ال vitamine C والزنك. بالنسبة لطريقه الاستعمال، اذا ما عندكش حصة رياضية اشربي sachet على الفراغ، واذا عندك حصة رياضية اشربي sachet على الفراغ و sachet نص ساعة قبل la séance ديالك. Et bien sûr، Carni Slim تواجد في جميع الصيدليات، ولا تقدروا ديروا la commande تاعكم le site تاع SC Pharma، والتوصيل راه مجاني.